السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. سعادة رئيس الحفلة ومعلمين الكرام وإخواني في الله، أحب أن أقدم أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع فوائد دراسة السيرة النبوية. أيها الإخوة، إن دراسة السيرة النبوية العطرة تعد غذاء للقلوب وبهجة للنفوس وسعادة ولذة وقرة عين، بل إنها جزء من دين الله سبحانه وعبادة يتقرب بها إلى الله. ولقد كان السلف رحمهم الله يقدرون لهذه السيرة قدرها، وكانوا يحفظونها كما يحفظون سورة من القرآن. فكان علي بن الحسين رحمه الله يقول: كنا نعلم مغازي النبي صلى الله عليه وسلم كما نعلم السورة من القرآن. أيها الإخوة، فدراسة السيرة النبوية لها أهمية كبيرة ومكانة جليلة. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: دراسة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وخلفائه الراشدين من الدين، لأنها كلها أحكام وفقه. وسيرة النبي صلى الله عليه وسلم ذاتها معجزة من معجزاته وآية من آيات نبوته. قال ابن حزم الأندلسي رحمه الله: سيرة محمد صلى الله عليه وسلم لمن تدبرها تقتضي تصديقه ضرورة، وتشهد له بأنه رسول الله حقا، فلو لم تكن له معجزة غير سيرته لكفى. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهديه القويم يعد ميزانا توزن في ضوئه الأعمال. قال سفيان بن عيينة رحمه الله: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الميزان الأكبر، فعليه تعرض الأشياء على خلقه وسيرته وهديه، فما وافقها فهو الحق وما خالفها فهو الباطل. عباد الله، وفي دراسة السيرة النبوية فوائد عظيمة جدا ومنافع متعددة، منها تعرف منزلته وشرفه وعصمته صلى الله عليه وسلم من الناس، وكيف نزلت الملائكة تقاتل معه يوم بدر ويوم أحزاب ويوم حنين. ومنها التعرف على حياة الصحابة الكرام الذين جاهدوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن ثم محبتهم والسير على نهجهم واتباع سبيلهم. وفي دراسة سيرة النبي التثبت والتوثق، ولذلك امتلأ القرآن بذكر سير الأنبياء السابقين، وقد ذكر الله تعالى الحكمة من ذلك فقال: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وفي دراسة السيرة النبوية معرفة تفاصيل سيرته حتى يمكن الاقتداء به في جميع شؤون الحياة، حيث كانت سيرته تطبيقا عمليا لأحكام الإسلام وشريعته، حتى لا يظن ظان أن هذه الأحكام غير قابلة للتطبيق. وقد قال الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وفي دراستها تعميق لمحبته. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. فتعميق هذه المحبة وتمكينها وتقويتها في القلب يحتاج من العبد إلى دراسة سيرة النبي ليزداد حبا للنبي الكريم. وفي دراستها أنها باب من أبواب زيادة الإيمان وتقويته. قال تعالى: أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. وفي دراستها أنها علاج لقسوة القلب. وقد سئل ابن عثيمين رحمه الله عن علاج قسوة القلب فأجاب: علاج قسوة القلب كثرة قراءة القرآن بتدبر، والقراءة في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. وفي دراستها تعليم للنهج الصحيح في الدعوة إلى الله. قال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وقال: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. عباد الله، أكثروا من دراسة سيرة النبي وسير السلف رحمه الله، تلين قلوبكم
وتزداد إيمانكم وحبكم لهم. والله الكريم أسأل التوفيق لفقه سيرته ودوام العمل بسنته. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ورفقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.